السلام عليكم ورحمة الله. كما عودناكم على كل ما هو جديد في عالم الاتصالات وعالم الاكسسوار والموبايل، اليوم جبنا لكم جهاز جديد خدمي وعملي. سبق ان كان عندنا جهاز خدمي اللي هو جهاز الامبير اللي كلكم تعرفوه من استيرادنا الخاص. اليوم اجانا جهاز شبيه له بمواصفاته، لكن اكو ميزات تختلف عنه. بعض الناس اعترض على حجم هذا الجهاز وكبره. جبنا لكم جهاز مواصفات خدمية، جهاز خدمي وبحجم اصغر، جهاز مميز وعملي وانيق. راح نشرح لكم ميزات هذا بهذا المقطع الفيديو، ميزات هذا الجهاز. الجهاز double SIM card، double SIM card و RAM. الجهاز يشغل نظام ال GSM، الخط الاسيا والزين والكورك، وما يشغل كلمات وامنيه لان ذاك نظام CDM. double SIM card قلنا و RAM، هاي ميزاته. يمتلك بطارية اصلية 20,000 ملي امبير حقيقي، اي ما يعادل يعني شحن شهر. هاي ميزة أخرى من ميزات هذا الجهاز. الجهاز من ميزاته أنه جهاز خدمي وعملي ضد الصدمات، يعني جهاز مسلح ضد الكسر. هاي من الميزات الأخرى. يمتلك صوت عالي، دقة بالصوت. نشغل لكم اياه ونشرح مواصفات الجهاز. من مواصفات ايضا الجهاز انه الجهاز يحتوي على light كلش قوي. ومن المواصفات الاخرى من ميزات هذا الجهاز، الجهاز انه الجهاز هو power bank، يشحن اي موبايل اخر من الاجهزة الذكية. راح نجي لكم تجربه هذا الموبايل. راح نشحن به هذا الموبايل مالتي الايفون. اكو بيهم يقول هذا ما يشحن يعني الجهاز او شيء، نسوي مفتوح راح تشوفون شلون شحن الايفون، لان البطارية مالته هو 20,000 ملي امبير، فهو يحتوي على power bank يشحن به اي موبايل اخر. من ميزات هذا الجهاز ايضا انه يحتوي على تلفزيون ارضي باريل. هذا الاريل نسحبه منه. يحتوي على تلفزيون. يسحب القنوات الأرضية. هاي ميزة أخرى من ميزات هذا الأريل. يرجع من ميزات الجهاز أيضا يحتوي على ميزة أنه يقلد الأصوات، يحول إلى صوت رجل أو امرأة أو طفل صغير. ميزات أخرى لهذا الجهاز أنه جهاز قوي عملي، يحتوي على راديو كذلك، راديو، ويحتوي الضبط. شغل نظام MP3 بالنسبة للأغاني مالته أو مقاطع صوت. راديو كذلك. صوت واضح ومميز. مثل هذا اليوم 13 من شوال. صوت واضح ومميز مثل ما قلت لكم. في ميزات أخرى كلش على الجهاز كامل حطيناها لكم اياها. يجي ويا الجهاز هدية ملحق لد إضاءة يشتغل وياه، كذلك إلى ملحقات الجهاز اللي تجي وياه. بالإضافة إلى أنه الجهاز يحتوي على لون أسود ولون الزيتوني بلونين. جهاز يعني حجمه اصغر من حجم الجهاز اللي قبله وعملي وقوي، وان شاء الله يعجبكم. السلام عليكم ورحمة الله.